تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أيها الحفل الكريم، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، وتحية الإسلام السلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرة الرئيس الجليل وحضرات العلماء الفضلاء في هذه الندوة العلمية المباركة حول الإمام العلامة أنور شاه الكشميري رحمه الله. حضرات السادة، عنوان مقالتي كما سمعتم الإمام أنور شاه الكشميري، جوانب من نبوغه، نبذة من آرائه، ونماذج من اعترافات المعاصرين بعبقريته. المقالة تشتمل على نحو 30 صفحة، ولكن طبعا لضيق الوقت أقرأ بعض الأشياء وأترك التمهيد. أيها المشاركون الأفاضل، إن حياة العلامة الكشميري أعظم وأشمل من أن يتسع لها سفر ضخم، فضلاً عن مقال صغير يلقى في دقائق. فلا يمكن لي مهما أوجزت أن نتحدث عن ناحية واحدة من نواحي حياته العلمية الخصبة في هذا الوقت المحدد، ولكن كما يقال ما لا يدرك كله لا يترك جله. أحاول أن أتحدث عن بعض نواحي نبوغه، كما أذكر نبذة من أقواله وآرائه. هناك عنوان جانبي: الدراسة الواسعة مع دقة النظر. كان العلامة الكشميري رحمه الله تعالى أحق وأجدر بأن يسمى المكتبة الجوالة، فقد كان حقاً وصدقاً مكتبة متنقلة بمعنى الكلمة، فكان ذا دراسة واسعة شاملة يقل نظيرها لا في صفة المتأخرين من العلماء، بل حتى في نوابغ المتقدمين منهم. لقد كانت المطالعة روحه وحياته وهوايته المفضلة، التي لا يعدل عنها أي هواية أو كيف. فمما استفاض وتواتر مما يدل على نهمه بالقراءة أنه حينما اشتد عليه الأمراض في آخر عهده بالحياة وبلغ ضعفه منتهاه، ولكن المطالعة وقراءة الكتب لم تزل مستمرة ولم تخل، فمنعه الأطباء من ذلك وحذروه قائلاً بأن المطالعة تزيد في المرض. فقال: يا إخوان، إن المطالعة في حد ذاتها مرضي المزمن الذي لا علاج له. فالحق أن الصبابة بالعلم كان من سوسه، والشغف بالقراءة كان من طبعه، وكما يقال: وكل ما بالطبيعة لا يتخلف عنها. والحقيقة أن سلفنا الصالح رحمهم الله تعالى كانوا كذلك، فقد كان علاجهم في مطالعتهم لا في تركها. وقد قرأنا قصة مشابهة للإمام ابن تيمية رحمه الله، يقول: ابتدأني مرض فقال لي الطبيب: إن مطالعتك وكلامك في العلم يزيد المرض. فقلت له: لا أصبر على ذلك،
وأنا أحاكمك إلى علمك. أليست النفس إذا فرحت وسرت قوية الطبيعة فدفعت المرض؟ فقال بلى. فقال له فإن نفسي تسر بالعلم فتقوى به الطبيعة فأجد راحة. فقال هذا خارج عن علاجنا. وأكتفي بهذا القدر لأن الوقت قد انتهى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.